انا فين؟ هاد المكان كيشبه لشي حلم خايب وحامض. اهلا بك في قاع الحقيقة، جيتي باش تخلص ثمن طمعك. هادشي اللي كنشوف مرعب، واش هذه هي افعالي؟ والله ما كنت ناوي الشر، كنت باغي غير نولي ملك ونحكم. الطمع كيعمي البصيرة، ودابا وليتي سجين اللعنة ديالي. ولكن نقدر نعطيك فرصة ثانية تولي فيها أقوى ملك. واخا، وشنو هو المقابل؟ شنو بغيتي مني هذا المخلوق؟ بغيت غير قلبك يولي حجر. انسى الندم وارجع للغابة ظالم. نسخة مظلومة مني؟ هذا هو الثمن باش نخرج من هنا؟ لا، كنفضل نبقى هنا مسجون ولا نرجع نأذي صحابي. غبي، غتبقى هنا ديما، الضعف ديالك هو اللي غيدفنك. مستحيل، السحر ديالي كيتلا. شنو كدير؟ ها اللعنة سالت، دابا انا حر من الطمع ومنك حتى انت.